السلام عليكم، اهلا وسهلا. اتمنى انكم دايما يا رب تكونوا بصحة جيدة وبخير. اللي اول مرة يزور القناة يحط اشتراك ويحط جيم عشان يوصلوا كل جديد، واهلا وسهلا بالجميع. النهاردة حجهز حاجة تحفة اللي هي صراحة الاسبوع ده انا مش عارفه ايه حصل لي مع السمك، بس رحت السوق ولقيت سمك كده حلو وطري، فجبت كتير من السمك، فحاولت انه اوريكم كتير من الوصفات منه. انا سبق وعملت الحلقه اللي قبل كده امبارح، عملت الشوربه بالسمك. فالنهارده هعمل البيتزا بالسمك. طريقه سهله جدا وسحريه، ممكن انها تجهز في 15 دقيقه وهي لسه المغرب على اذان. عندي هنا البصل مقطعه رقيقه زي كده، وعندي هنا الفطر الريشي، عندي هنا الكروفيت او الجمبري، اعتقد انه واضح كده اوضح. وعندي هنا رجول الكلامار، اي حبار البحر. خلاص. وعندي هنا الدقيق 2 كاسات يعني 200 جرام. وعندي هنا الزيت، عندي هنا الزعتر، عندي خميرة العجينة والملح وشوية من الفلفل الأسود. حبتدي على بركة الله. أول حاجة حضيف شوية من الملح على الدقيق، والباقي زي ما انتم شايفين هسيبه للحشوة. ضفت الملح بس. هما 3 مكونات ممكن تعجنوا ممكن تعملوا عجينة بيتزا سحرية. شوفوا معايا، انا هعمل زيت زيتون لغاية لما يترمل لي الدقيق. هضيف كمان شوية عشان الدقيق لسه مترملش. شايفين الدقيق صار مرمل ازاي؟ شايفين زي الرمل. دلوقتي هنزل بالزعتر، في العجينة. انا كترت الزعتر بس هو صحي ومفيد. وهضيف الخميرة على جنب. وبالنسبة للملح والفلفل الأسود فأنا خلاص هضيفهم على الحشوة. هضيف بس تكة شوية صغيرة من المية هنا على الخميرة، خليها تتفاعل دقيقة. بعد ما حسيت انه الخميرة خلاص عطت مفعولها، هزيد بس شوية بس من المية، وحاول اجمع العجين. مش هدلكها خالص، انا بس هجمعها بريوس اصابيعي زي ما انتم شايفين كده. ريحة الزعتر مع زيت الزيتون في الدقيق حاجة تفتح النفس على البيتزا حتى لو انتم ما بتاكلوهاش. خلاص عجنت العجين، هغطيه ببلاستيك غذائي وخليه يرتاح، وامر للحشوة. كل الحشوة دي كلها على بعضها، كل المكونات دي هنزل بيها في مقلاة، خليها تنزل شوية. هنا بعد ما نزل البصل مع الفطر الريشي شوية، هضيف السمك. بس شوية شيلنا ريحة الهواء بتاع النار، خلاص هشيله. هنا بعد ما خمرت العجينة بشيلها من الكيس الغذائي، وافرش شوية من الدقيق، بس شوية صغيرين، وابتدي افردها. طبعا ممكن تعملوهم فرديين على الشكل اللي انتوا تحبوا، بس انا النهاردة هعملها في صينية كبيرة عائلية. حاول انه اخلي شكلها مدور عشان الصينية عندي مدورة، واذا كانت الصينية عندكم مربعة حاولوا انكم تمشوا شكلها على شكل مربع. زي ما انتم شايفين، اعتقد انه واضح صح. خلاص شايفين العجينة عاملة ايه بالزعتر؟ تحفة.
احاول انه اخلي سمكها رقيق عشان هي لسه حتنتفخ طبعا. خلاص هنجيب الصينية. انا عندي الصينية دي طيفان، يعني مش هدهنها ولا اي حاجة. هشيل البيتزا على يدي وارجع ارجعها للصحن او صينية الفرن مرة تانية. احاول انه ادخل الجوانب زي كده كده. انا ما قطعتش الفيديو عشان اوريكم المرحلة الصحيحة. بعدين بجيب الشوكة، فدي مش هدوشكم بيها. شايفين هنا بعد ما شكلتها كلها بالفرشة بحاول اجيب الجوانب كمان، اضغط عليهم بالفرشة، امسكهم بالفرشيطان كده كل الجوانب. خلاص هيك كده جاهزة. فانا هنزل عليها بصوص الطماط او صلصة الطماطم. هي اول حاجة هعمل لها فرشة حلوة من صوص الطماط او صلصة الطماطم كلها على البيتزا. فهحاول انه افرد السمك ده كمان، هفرده على كل اطراف البيتزا. هنا زي ما انتم شايفين لما مليت الحشوة كلها بالكالامار والحشوة اللي عندي بالكروفات اي الجمبري، حاول انه اقطع الجوانب على الطريقة دي. اوريكم من هنا. زي كده. نحاول ان احنا نقطع من برا. لو انتوا عايزين اطرافها يفضلوا كده طالعين ممكن، بس انا حابة انه اعمل لهم شيء تاني. فهي خلاص الحشوة عندي، يعني عندي البيتزا كلها مليانة بالحشوة، فحسك الاطراف او حقفل الاطراف على الحشوة زي ما هي، عشان حتى لما اعض الجوانب ملاقيش انه الاطراف فيها بس العجين. زي ما انتوا شايفين انا ضربتهم كلهم بالفرشات. انا الجبن اللي عندي ما ينفعش انه ادخله الفرن عشان مش موتزاريلا. انا عندي الجبن العادي الروكيتا، فهخليه لما اخرج البيتزا من الفرن وهي حارة هرشها بالجبن. لازم بالسكين كده اضغط على العجين عشان ما تنتفخش ويجوا الجوانب كده عجينة زي كده. الله اكبر. هو ده الشكل النهائي بتاع البيتزا بتاعنا. اتمنى انها تكون واضحة. انا سبت الحتة دي بدون جبن عشان جوزي ما بياكلش جبن، فعملت الحتة دي فيها جبن. شايفين العجين؟ شايفين؟ رائع العجين، تحفة صراحة. شايفين رطبة ازاي؟ حلوة جدا. اتمنى فعلا انكم تجربوها لانها غنية جدا. فاتمنى القاكم على الف خير ومع السلامة.